صوت صفير بلبلي هيج قلبي السميلي الماء والزهر معا مزهر لحظ قليل وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي فكم فكم تيمني جزيل نقي قلي قطفته من وجنة من لثم ورد الخجلي فقال لا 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 لا, لا وقد غدا مهرولي والخود مال طاربا من فعل هذا الرجل فولولت وولولت ولي ولي ويللي فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي قالت له حين كذا انهض وجد بالمقلي وفتية سقونني قهوة كالعسل لي شممتها بآن في أزكى من القرنفلي في وسط بستان هلي بالزهر والسرور لي والعود دندن لي والطبل طب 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 لي طب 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 لي والسقف سق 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 لي والرقص قد طاب إلي شوا شوا وشاهش على ورق سفرجلي وغرد القمر يصيح ملل في مللي ولو تراني راكبا على همار آزلي يمشي على ثلاثة كمشة العرنجلي والناس ترجم جملي في السوق بالقلقللي والكل كعكع كيكع خفي ومنه ويللي لكن مشيت هاربا من خشية القنقلي إلى اللقاء ملك معظم مبجلي يأمر لي بخلعة حمراء كالدمدم لي أجر فيها ماشيا مبغللا للذيلي أنا الذي بل معي من حي أرض مصري نظمت قطعا زخرفت يعجز أن هدبلي أقول في مطلعها صوت صفير البلبلي.